هذه ما شاء الله، هذا العقد مالها، هذه الجوافة الصفرة اللي لونها أصفر، حجمها صغير لكن الطعم ما شاء الله لا يعلى عليه. هذه سنة العام أنتجت، وهذه السنة أكثر إنتاجها إن شاء الله أنه يتم، يعني العقد إن شاء الله مرضي بالنسبة لعمرها. وفي بعد عندي الثانية، طبعا لحد الآن فيه نموات وفيه عقد. عندي الثانية إن شاء الله أنها بعد تعقد، أمورها طيبة، هي تقريبا فيها عقد. اللون الأحمر اللي هي الجوافة الفرنسية أو الجوافة الحمراء، هذه الصفراء. الحين أوريكم، اللهم بارك، هذه الحمراء عقدها أكبر. ليش؟ لأنها شجرة أكبر، هذا اللون مالها. طبعا لحد الآن ما كبرت، لكن ما شاء الله كلها معبية. إن شاء الله يبي لها مثل ما قلت بعد شهر راح تشوفون هذا كله لون عنابي. هذا اللي يشوفه يقول هذه شجرة البن، وفعلا قريبة عندها، اللهم بارك.